كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم. النهاردة عملت لكم شوربة لذيذة جدا، شوربة البطاطس والكرات، شوربة في منتهى الجمال. الكرات لازم يتغسل كويس ولازم يتفتح بالطول بالسكينة دي علشان كل الطبقات اللي من جوه بتبقى فيها وساخة تحت المية الجارية. لازم نغسلها ونشطفها كويس جدا جدا. بعد كده بنقطع الكرات ده حلقات وبناخد كمان معاه الجزء الأخضر. زيت زيتون في الحلة، بصلة كبيرة مفرومة، قلب قلب وبعدين حطوا كل الكرات وابتدوا قلبوا مع بعض كويس جدا. فصين من التوم حطوه. هنسيبهم يعملوا سوتيه على نار هادية. قطعوا البطاطس مكعبات، ادي مكعبات البطاطس الكبيرة، وبعدين حبة يتقطعوا مكعبات صغنطوطة. ده الجرناتشير اللي هيجي فوق البطاطس، هنعمله في الاير فراير عشان يبقى كريسبي وحلو. حط له نقطة زيت زيتون وهشغل الاير فراير على 15 دقيقة. عايزين تحمروه براحتكم. سوتيه الكرات والبصل خلص، هنحط عليه البطاطس المكعبات الكبيرة ونقلب كويس. ورقة لوري، وهنحط هنا زعتر أو روزماري ناشف وأنا فركته كويس. وبعدين هنا لتر من الشوربة، ملح، فلفل أبيض. سيبوها بقى على نار هادية. ده خلص تمام. هنيجي بقى نحط له ملح وهنحط له شطة صغنطوطة وهنحط له نقطة ليمون وشوية كزبرة خضراء. جميل، خلوه ده بقى على جنب. خلاص كده البطاطس استوت تمام. هنشيل ورقة اللوري ونضرب ده كله، ولازم نصفيه كويس جدا عشان الألياف بتاعة الكرات. رجعوه في الحلة، حطوا حبة كريمة صغيرة، قلبوا كويس مع بعض وسيبوها على نار هادية حبة صغيرة، وغرفوا بقى الشوربة اللذيذة وقت الفطار. وعلى الوش هتحطوا ايه جرناتير البطاطا الحارة اللي حطيناه. شوربة في منتهى الجمال. ألف هنا وشفا.